اخواني اخواتي. دونك غادي نحاول ان شاء الله في هذا الفيديو نوريكم كيفاش ندير الان غرافسيت اوكسيليير، كيفاش نخدم ان غرافسيت وندير معاه ان سو بروغرام ولا ان غرافسيت اوكسيليير كيف قلت. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني للماشين كوم سا ديما يوصلكم جديد دو لا فورماسيون اون ستيب 7. دونك غادي نبدا. اول حاجه كيف ما وريتكم في كاع لي فيديو اللي فاتوا قبل هي لا كونفيغوراسيون. دونك لا كونفيغوراسيون انا ديجا درتها، سي لو فيت دانتيغري لي ريفيرونس اللي عندكم في لوطومات ريال. دونك ابري كندير اونغيستري ونخرج وكنمشي لو بروغرام. دونك في لو بروغرام كندخل للبلوك او بي 1، ما كنحلش لو بلوك ولكن كنمشي فوق لو بلوك وكندير انسيري ان نوفيل اوبجي بلوك فونكسيونيل. دونك نفس لا ديمارش، جو في كريي ان غرافسيت برينسيبال عاد غنزيد معاه ان غرافسيت اوكسيليير. دونك ايسي كتفتح ليا لا فينيتر وكندير غراف، جو مي اوكي. دونك كيتلونسا عندي واحد لو بلوك سميتو اف بي 1. دونك هاد لو بلوك اف بي 1 هو اللي تندخل له وترسم لو غرافسيت اللي غادي نخدم به في هاد لا فيديو. دونك ايسي غادي نحاول ندخل اف بي 1. يعني نفس لا ميثود، c'est le fait de créer un graph-set كيف ما وريتكم les étapes, les actions et bien sûr les transitions. نقدر نلقى فيه des divergences en haut يعني simultanées ولا le choix. نقدر نلقى فيه par exemple les temporisateurs، نقدر نلقى فيه les compteurs. دونك هنا تحلت لا فينيتر، غادي نمشي للافيشاج. دونك كيف ما وريتكم قبل ديما ندخل نشوف condition et action. هاي سي ديجا كوشي ومن وراها ندير كونت. فوالا نديفغويي هاد القفل هذا ونحيد هاد الفينيتر الصغيره تاع الكومبيلاسيون ولا الميساج ديغور. دونك فوالا. دونك من وراها نبدا نرسم عادي لو غرافسيت كيف ما وريتكم في لا فيديو اللي فاتت. دونك هنا غندير ايتاب من وراها باغ اكزومبل غنحاول او ميم طون نفكركم في شي حوايج اللي ديجا درتو. غندير بحال دابا هنايا غندير ديفيرجونس اون او يعني عندي لو شوا، يا اما غنمشي في هاد لو سيكل ولا في هاد لو سيكل، ولا غنمشي في هاد لو بروسيس هذا ولا لو دوزيام بروسيس. دونك من بعد نلونسي دي زيتاب. هنايا ايتاب وهنايا غنزيد بيان سور ايتاب. فوالا. من بعد غنزيد غادي نحاول نجمع لا ديفيرجونس اون او، ولكن قبل ما نجمعها انسيري ان سيتيام ايتاب، une étape pardon. دونك غنجي هنايا غندير fermer la branche en haut، غنجي من فوق هادي. فوالا. دونك خاص ما تبقاش عندي ديك لانتردي اللي كتشوفوهن. دونك اون فوا ما تبقاش عندي نسيليكسيوني. دونك فوالا. دونك ها هو خاص يبدا يبان الخط. دونك فوالا وغنجمعها مع ليتاب ولا فوق ليتاب 7. دونك اون فوا الي فيت غنحيد هادشي هذا، غندير لو سو سيتادير نرجع ندير لو سو سيتادير نرجع ليتاب 1. فوالا. من بعد غنبدا ندير لو رومبليساج تاع لي زيتاب لي زاكسيون اي لي ترانزيسيون. دونك غنحاول ندير شي حاجه سامبل او ميم طون كيف قلت نفكركم في لونسومبل دي زيليمون اللي نقدر نلقى. دونك هنا غندير لي زاكسيون مع ليتاب انيسيال حتى هي غنحاول ندير فيها شي اكسيون. فوالا. دونك كنرسم كلشي عاد من بعد كنبدا لو رومبليساج. غادي نحاول نادريسي ديريكتومون عاد من بعد نرجع ندير ديكلاراسيون اون طابلو منيمونيك. ماتنون غنجي ندير لي ترانزيسيون. فوالا لي ترانزيسيون بدي كونتاكت. دونك بحال دابا هنايا غندير كونديسيون انيسيال، غنمشي ليطاب بحال دابا 4. هنايا ليطاب 4 غندير فيها حتى هي ترانزيسيون. غندير فيها تمبوريزاتور تحت في ليطاب تحت ليطاب 4. دونك هنا ليطاب 5 كنشوف ديما هاد لا بارتي الكري كنشوف فين غادي نرسم. دونك هنا 5 غندير فيها حتى هي كونتاكت، وغنجي 6 غنحاول ندير فيها شي تمبوريزاتور. دونك 7 حتى هي ندير فيها كونتاكت. فوالا. دونك انا حيدت. من بعد غنبدا لو رومبليساج عادي، وداكشي اللي بقى غادي نحاول نكملو بار لا سويت. دونك هنايا غندير بحال دابا مارش. غنجي هنايا ندير كونديسيون انيسيال سي اي يعني جامعه كلشي. بحال دابا ايسي غندير ان موتور كي فا ترافايي. دونك ان غندير هنايا كا ام 1. داكور.
Donc là, en même temps, je vais lancer un compteur. Faites l'étape 1, l'étape 2, pardon. Donc, en même temps lancer un compteur. Voilà. Donc, désactiver l'action. J'ai ici, باش lancer un compteur qui faut comme la dernière vidéo. dire S1, CU, Z1, Z1. Voilà. غنجي لهاد ليطاب هادي اللي فيها لا ديفيرجونس وغنكومباري الكونتور اللي لونسيت مع اون فالور. دونك خاصني نديرها في ليطاب مع ليطاب 3 وليطاب 5. دونك حتى في ليطاب 5 نقبل ليطاب 5. دونك غندير فوالا الا كان عندي صغر باغ اكزومبل تاكتيفا ليطاب 5 ليطاب 3 الا كان كبر تاكتيفا ليطاب 5. دونك غادي désactiver le comparateur. Donc هنايا غندير Z1. Donc Z1 وغندير par exemple مع 5 je compare avec 5. Donc ici je vais mettre inférieur. Voilà. Donc هنايا غادي نحاول ندير Z1 toujours. Donc supérieur غنزيدها غير égal. Donc في هادي غندير ليها supérieur ou égal. Donc ici toujours je mets 5. Voilà. C'est bon. دونك من بعد لا غادي ندير في هذا غنجي ندير باغ اكزومبل ان فان دو كورس سي 1. داكوغ. دونك هنايا غادي ندير في هاد ليطاب 4 غندير ان طومبوريزاتور. دونك جو مي ان طومبوريزاتور. دونك لا وحتى في ليطاب اللي قلت لكم 6 اللي بقات فيها هادي حتى هي غنحاول نلونسي فيها ان طومبوريزاتور. دونك جو شونجري جوست لا باز دو طون. فوالا. دونك غنجي لهادي غادي نحاول نبدل غير لا باز دو طون. دونك بحال دابا هنا ندير 10 سكوند وفي لوطخ ندير 15 سكوند. فوالا. دونك هنايا ندير 15 سكوند. دونك 15 سكوند. فوالا. دونك هنايا غادي ندير سي 2. نكمل دابا لي. دونك ايسي جو في ميتر باغ اكزومبل ان اش. فوالا. دونك غادي نرجع نكمل لي زيتاب دابا بقاو لي زيتاب. دونك لا جو في ميتر. دونك هنايا غادي ندير هاد الاس. هاد هنايا في كا ام 1 سي ان موتور اللي توجور خدام. دونك غندير له ان 7 حتى من بعد وندير له روزيت. دونك باش يبقى طول طون خدام كو سو سوا في هادي ولا في هادي. دونك لا غادي ندير باغ اكزومبل نورمال غندير ان في 1 ايسي غندير N, on dire par exemple 1 vers 1 W. Voilà. Donc في l'étape 5 donc il غندير درت تما في l'étape 3 اللي مقابله مع 5 درت V1. donc هنا غندير N V2 d'accord. donc ou ici غادي ندير par exemple N. Donc درت W ندير par exemple une pompe P. bon ولا une lampe ولا. donc là هادو سي جوست هذا سي جوست ان غراف سيت يعني ne répond pas لواحد الان كاي تشارج. سي ان غراف سيت اللي حاولت نديرو لكم اون ميم طون نفكركم في لونسومبل تاع لي زيليمون اللي شفنا الكونتور طومبوريزاتور ديفيرجونس en او et la convergence en او. دونك في هاد الاخر ايسي مع ستيب 7 غندير روزيت تاع لو موتور كا ام 1. روزيت تاع الموتور كا ام 1. نقدر ندير اون لامب كي فا سالومي باغ اكزومبل. ايسي ندير اون لامب. فوالا. دونك غنديزاكتيفيها ونجي هنايا وندير اون لامب ال. دونك غادي ندير فيها باغ اكزومبل وي درت اكسيون هنايا ليميتي. ندير بحال دابا اون لامب ال اللي غادي تخدم بوندون واحد لانترفال دو طون. دونك لا حتى هي باش نفكركم فيها. دونك غادي ندير ليها لامب روج باغ اكزومبل ولا لامب فيرت يعني لو بروسيس تاعنا راه سالا. وهنا غندير لا دوري. دونك غندير تي دياز باغ اكزومبل غتخدم ليا واحد 20 سكوند وتوقف. 20 سكوند وتوقف. فوالا. دونك لا جو بونس كملنا هاد لو غراف سيت. دونك خاصني الغوميز ا زيرو دو كونتور. دونك في الغوميز ا زيرو غنجي ندير هنا اس 1 سي ار
voilà, on va dire ici K, pardon, Z1. Voilà, donc maintenant c'est bien. غادي نرجع للطابلو، غادي نرجع طابلو mnémonique باش نديكلاري en même temps. donc طابلو mnémonique غادي نمشي لو بلوك، غنمشي للبروغرام باردون، غنمشي للمنيمونيك، غنحل mnémonique. Là je commence à déclarer les marches, les conditions initiales, donc l'ensemble des éléments اللي خدمت بهم. donc غادي نجيبو شويه نجرو للجنب. donc هنايا خدمت بالمارش، المارش غنعطيه عطيتو غنعطيه او 0.0. فوالا غادي خدمت بكونديسيون انيسيال، خدمت بكونديسيون انيسيال دونك سي اي. فوالا خدمت ب سي 1، خدمت بالسي 1، خدمت بالسي 2، خدمت بواحد اش. فوالا دونك لا خدمت ب كا ام 1. كا ام 1 سي اون سورتي غادي نعطيها ا 0.0. خدمت ب في 1، خدمت ب في 2، خدمت ب دبليو، وخدمت بإن بومب، خدمت بإن لامب ال فير. فوالا دونك غنشوف شنو اللي باقي لي. دونك سي اي سي 1، دونك هنا دونك سي اي غنحاول نديرها كونديسيون كبيره. سي 1 ال في، دونك ال في بي، دونك هنايا غنديرهم كبار. ال في ال في بي بي دبليو. فوالا نحاول نديرهم شويه كبار. دونك هنا انغوجيستري، وغنرجع للغرافسيت ونشوف واش ديكلارا. ميتنون سي بون، كلشي الي ديكلاري. دونك ابار بي و دبليو، دونك سي با غاف. دونك غنجي نشوف لادريساج اللي عطيتهم. دونك لا بي عطيتها ا 04 و دبليو عطيتها ا 03. دونك غنمشي ديريكتومون نكتب لادريساج تاعهم. دونك ايسي غندير، دونك الا وقع لكم هاد البروبليم جيو ديريكتومون ديروا لي زادريس. دونك ا 0.3 هي دبليو، و البي عطيناها ا 0.4. فوالا دونك هذا هو الغرافسيت. غادي ندير انغوجيستري. و ميتنون الا بغيت نكريي ان غرافسيت اوكسيليير، فوالا سي هنايا كيدير كومبيلاسيون دي زيرور، جينيري ريفيرونس كروزي. دونك لا دونك ما كاينش aucun erreur. دونك كنجي pour faire un graph7 auxiliaire. دونك شنو كندير؟ ما كنخرجش حدا البلوك اف بي 1 ونعاود ندير اف بي 2. نو، كنجي وسط هذا الغراف وندير تنجي وسط الغراف ندير بوطون دروا انسيري غراف. ملي كان انسيري غراف vous voyez ici كيتلونس عندي ان دوزيام غراف. دونك ملي كندير غرافيك كيبان عندي غراف 1 غراف 2. دونك هنايا تيبقاو يبانو عندي بجوج. دونك لا اول حاجه نبدا بها باش ما تنساوش هي في ليطاب انيسيال. نورمالمون خاصها تكون انيسيال. هنا كنشوف ايطاب عاديه كندخل ليها وندير بروبريتي دو لوبجي ونكوشي ايطاب انيسيال. جو مي اوكي. فوالا ماتنون غنلونسي بحال دابا هنايا. ندير ثلاثه باغ اكزومبل، وندير ان سو في الاخر، يعني نرجع ليطاب 8. فوالا دونك هو ان غراف، هاد الغرافسيت اوكسيليير راه فحالو فحال ان غرافسيت. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ بحال دابا باغ اكزومبل من تخدم ليا ليطاب 5 ولا 3 يجي يخدم عندي هاد لو بروسيس، ومن نسالي نرجع باغ اكزومبل ليطاب 6. دونك هنايا شنو غادي ندير؟ فوالا دونك غنحيد هادي. دونك هنايا قلت انا من غتخدم عندي ليطاب 3 ولا 5. دونك ايسي غندير 3 ou bien 5. دونك غيكونوا اون باراليل ou bien. دونك من تخدم وحده فيهم دونك كونتاكت. فوالا غنحيد هاد الكونتاكت ونجيب هنايا غنسديتو. دونك هنايا شنو غندير؟ ليطاب 3 ولا ليطاب، يعني اون فوا تاكتيفا وحده فيهم تخدم ليا ليطاب 9. دونك هنايا كندير ستيب 5.x. هنا كيفاش كنديكلاري ليطاب. وفي لوط غندير ستيب
3.x يعني وحده فيهم تخدم ليا ليطاب 9. دونك ليطاب 9 باغ اكزومبل غندير انا نقدر هنا نيت كاع ندير الكونتور لما بغيتش نديرو في هذا. دونك هنا نقول باغ اكزومبل منها تخدم غيخدم عندي ان اوتر سيركوي غوفرواديسمون ولا شي حاجه. فوالا دونك لا غادي نحيد هنايا غندير باغ اكزومبل اون اكسيون نورمال ندير فيها بحال دابا شي جو سي با refroidisseur. دونك لا غندير باغ اكزومبل اون temporisation. فوالا دونك في temporisation غنجي ici ونبدل لا باز دو طون. فوالا وغنجي ليطاب 10 بحال دابا هنايا غندير ان غندير بحال دابا اون لامب اورانج. دونك هادو تا هما خصني نديكلاريهم. وهنايا غندير اون بحال دابا نيفو با. دونك ici je mets niveau bas. دونك هنا نيفو با دونك غندير بي. دونك فوالا دابا من ساليت خاصني نرجع للغرافسه تاعي. دونك هنا من سالات ليطاب 10 غتخدم ليا بي جو في فير لو روتور. دونك هنايا شنو غادي ندير غنرجع الغرافسيت وغنجي هنايا هاي في هاد سي 2 غنحيد انا هاد سي 2 ما غنديرهاش. وفي لوط غنحيد سي 1 سي 2 وغنحيد سي 1 غندير فيهم ستيب 10.x يعني من غتلونصا الخمسة ولا 3 غنخدم هاد الغرافسيت هذا وغيبقى خدام اون فوا يسالي رجع ليا ليطاب 6. دونك هنايا غندير درت ستيب 10.x وتا في الاخرى ديك سي 1 حتى هي غنحيدها وندير ستيب 10.x يعني خصني ندير لا ليزون بين لي دو غرافسيت. فوالا دونك غادي نرجع لو طابلو منيمونيك و جو شونج. دونك هنايا دونك اوكي دونك جو شونج في الطابلو منيمونيك. دونك انا حيدت سي 1 ما بقاش عندي سي 1 و سي 2 دونك غنسوبريميهم. دونك جو في فير افاسي وي. من بعد غادي درت نيفو با درت واحد بي. دونك غندير ليها او فين وصلت او غندير لها او 0.3 لا او 0.3 ودرت واحد لو refroidisseur ار. دونك ار غندير فيه ا 0.5 دونك كاينه. دونك غندير ا 0.6 وغندير لامب اورانج دونك ا 0.7 ونسد. دونك غنرجع للغرافسيت ونشوف واش هادو ديكلارا ولا لا. فوالا تو تي بيان. دونك هاد بي ما دخلاتش دونك غندير ليها او 0.3 هي بي. دونك ماتنون الغرافسيت تاعي كمل. دونك الغرافسيت اوكسيليير هو هذا كنلونسي وسط الغرافسيت برينسيبال وكنحاول ندير لا ليزون يعني الا خدم ليا هاد الغرافسيت برينسيبال امتى غيتاكتيفا معاه الغرافسيت اوكسيليير. دونك لا من كنبغي نحتاج شي ايطاب اللي غتخدموا ليا كندير فيها ستيب النمره د ليطاب بوين اكس و بيان سيغ لو روتور بلا ميم شوز. دونك غندير انغوجيستري لو بلوك وكندير دي بي 1. دونك فوالا دونك كنمشي لو بلوك اف بي كنخرج لو بلوك دي بي 1. دونك ici دي بي 1 فوالا سي ديجا هو ديجا كاين. فوالا دي بي 1. دونك هنا اللي بغيت ندير انيسياليزاسيون نزيد فيها شي بوطون ولا شي حاجه سينون سي با لا بين. دونك جو مي انغوجيستري. فوالا دونك اي حاجه درتوها ضروري تانغوجيستريو. دونك لا نخرج السيميلاتور دونك سيميلاتور نديرو لو ريزو ام بي. دونك سي بيان.
دونك غادي ندير دونك هنايا غنحاول نشارجي كلشي شارجي. دونك وي وغنمشي نطلع الكرافسيت ونخرج حدا هادي في الجنب باش يبان ليا. دونك غنخلي دونك هنايا فوالا. دونك لا دونك يسي غنحاول ما نسدش هاد الكراف. دونك هنا درت S1 دونك هنا خصني ندير S2 فوالا. دونك هنا H ستيب 10 غيجي ويرجع ل2. دونك هنا قبل ما يرجع ل2 غتكون 10. دونك هنايا 7 كونتور. دونك هنايا ستيب 1 دونك ستيب 1. دونك هنايا نحيد الريزيت. دونك هنايا غندير مع هادي ندير هنايا نديرها في هادي. جو في ميتر دونك ici je vais mettre le reset. هنايا غندير KM1 voilà. Donc je pense maintenant c'est bon. Je vais faire enregistrer. دونك هنا كيف ما قلت كانوا دي بتي بروبليم اون سيميلاسيون. دونك الكرافسيت كان كيدوز اوتوماتيك. دونك لا انا حاولت نديسوسي لا ديفيرجونس. دونك نخدم كل وحده فين غادي ترجع. بحال دابا ستيب 7 غترجع ليا ليطاب 2 وستيب 6 غترجع ليا باغ اكزومبل ليطاب 1. دونك هنا جو بونس غيحيد لو بروبليم. دونك غادي نعاود ندير شارجي فوالا. غنعاود نشارجي. Donc avec je mets OK. Donc oui dire tous. Là on dire visualiser et après غنرجع le compteur. Voilà où je mets exécuter. غنحيد هادي. Donc exécuter maintenant tout est bien. غادي غنجي للسيميلاتور وغادي ندير المارش والكونديسيون انيسيال. دونك الكونتور فيه 1 دونك اوني صغر من 3. دونك خدمات ليا ستيب 10 خدمات ليا ستيب 9. دونك ستيب 9 كتسنى 10 سكوند. ها ستيب 10 خدمات. دونك ستيب 10 خدمات. دونك ها ستيب 4 رجعات ليها فيها ان تمبوريزاسيون تاع 15 سكوند تاع 10 سكوند باردون. دونك هنايا 10 سكوند حنا في ليطاب 7. دونك كنتسنى ناكتيفي هاد الاش اللي فيها لادريس ا 0.4. دونك هادي و لو سيكل كيتعاود بيان سور. دونك فوالا. دونك هنايا غير خصني نرجع وناكتيفي البي. هاد بي فيها 0.3. دونك هادي خصها تبقى ماكتيفيه. دونك هانتوما الكونتور ها هو وصلت فيه 3. دونك هاد ليطاب 4 فيها طومبوريزاسيون. دونك ها هو تيتعاود. دونك هانتوما غتشوفوا لو سيكل دابا كيدوز اوتوماتيك. اون فوا غتوصل 5 غيخدم ليا لوطخ بارتي غتخدم. فوالا. دونك حيت كاينه دايره انا دي طومبوريزاتور دونك سا برون ان بتي بو دو طون. دونك فوالا ها هي ليطاب 5 خدمات. دونك حنا دزنا الكونتور اللي فيه كبر. دونك كبر من 5 هذا. دونك هنايا كاينه ان طومبوريزاسيون وصلت ل 10. دونك ها هو ستيب 6. دونك لا غتسنى تولي 15 سكوند وغنرجعو 15 سكوند غيرجع الكونتور فيه 0. فوالا. دونك ماتنون لو بروغرام غرافسيت هو هذا. نتمنى تكون هاد لا فيديو يعني يكون لا فيديو عجبتكم وما تنساوش تخليو لي لي كومونتير تاعكم كوم سا نقدر نزيد في لا فورماسيون ان شاء الله. السلام عليكم.